هذا القصر راح نصعد له منه. باب الخير فراس. 24/8/2021، هسه الساعة 11:16، يصادف يوم الثلاثاء. أرض جبلية. شلون صعدوا الطابوق؟ اخويا ورط صاحبي هذاك نهر شط منه. شلون يدق قصر غير لازم اكو شط. فراس شلون اجلس ماشي ما اروح الدورة. ما تحتاج حماية، انت منا راح تحمي من قاعد. ما شايف الريشوش مزرقة. هذا ما متسلق جبال، هذا حظه يطيح. تابعونا.